البيتزا المنفوخه او لا بيتزا كالزوني بقوه ما كتجي بنينه، وليداتي يكملوها وهي باقه سخونه. تيقيني الا درتيها لهم في رمضان غادي يوليو يطلبوها منك كل نهار. غادي نحتاج زلافه ديال المدافي، معلقه ديال الخميره ديال الخبز، 3 معالق ديال الزيت، ومعلقه صغيره ديال السكر. نخليو هذا الخليط يتفاعل لنا واحد 10 دقائق، من بعد غادي نضيفوا ليه 2 زلايف ديال دقيق الفورس مع شويه ديال الملح. نعجن العجينه ديالي ما تكونش مرخوفه بزاف باش نقدروا نتحكموا فيها، ونخليوها تختمر على الاقل ساعه ديال المكانه. من بعد ما كيتضاعف الحجم ديالها نخويوها من داك الهواء ونقسموها لجوج. انا درت هنا 2 ديال البيتزات اللي هما كبار. الحشوه الاولى درت فيها الدجاج مع التوابل اللي غادي نخليهم اسفل الفيديو. الزيت حتى تشحروا. ضفت معلقه ديال الجبن كبيره مع معلقه ديال الدقيق اولا معلقه ديال النشا. غادي نضيف كاس ديال الحليب، وها الحشوه ديالي واجده. من بعد ما خمرت لي العجينه ديالي غادي نطلقها بسمك اللي يكون رقيق. درت هنا صوص البيتزا والحشوه اللي طيبت معكم في الاول ديال الفيديو. بالنسبه للطريقه ديال الطياب غادي تسخنوا الفران مزيان وتدخلوها طيب على عافيه متوسطه. البيتزا الثانيه درت فيها صوص بيتزا مع الفلفله، بصله، الطون، الفرماج، وسديتها حتى هي ودخلتها الطيب.